بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والشمس الله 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 ما شاء الله مالك والسماء وما بناها ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها صاحب والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها